عقب البطا مريت سوق صقاقير ما من غرض لا شك هاللون جيت أبا تسأل واخذ شوي واسير واقضي لزوم في رجال رجيت ما قصدي إلا وسعة الصدر لا غير يوم هوى نفسي عليه انعصيت وجلست ناظر في الحرارة المغاتير وافكر زمان فات من قضيت لا شك جاتني في الضمائر حواشير والعين جابت ما بقلبي كميت طرا علي ايام حلوات بطير ايام راح الطير تنسيه بيت معرب عنا اللي في المساري مجاسير اللي لهم بالقلب بيت بنيت في وسط خدان بها صدمة ذير من كل نوع صيد فيه لقيت يوم ألقى نص في خاطري ما بعد غير ولا جاه مشروك بحب هويت يوم ألقى نص في خاطري ما بعد غير ولا جاه مشروك بحب حويت بلي لهن برض ناشر وتقدير جرد رقاب اللي هواهن هويت سند الغوارب هازعة تالمواخير طفح الخشوم اللي فحالهن جنيت لا شك حب الطير في داخلي غير حب اللي جا قلبي حشا ما نسيت حرام ما نسيت اللي تهتالي يصير طلع خفو حروة عشا ومبيت في وسط راض كل ريم ذا محادير على الحبار يوم تل وعطيت طلعت من سوق هموم طوابير مكدر الخاطر وانا ما بغيت ويا ليت ما مريت سوق الصقاقير يوم بلا حاجة مشيت ونصيت. شاعر بدر حبيبي.